شو هذا اللي انت جايبه؟ هذا المغطى شو هذا؟ ايوه سري يعني؟ توقعي. ما بعرف، بس انا عندي فضول اعرف شو هذا اللي انت طالبه. ورجينا يلا. شو هاد؟ ريحته طيبة، بس شو هاد؟ زنجبيل؟ ما بتعرفي شو هاد؟ لا، شو هاد؟ ما بتعرف يا طارق شو هاي؟ شو هاي؟ ما تحكي. شو يا بنت، ورق عنب بالكوارع. ورق عنب بالكوارع، بدك كل هاللفلفة هي؟ طيبة؟